Numéro 14. Numéro 27. Raguer. Numéro 9. Edilson. نريد عودتنا باش دير يعني مثل هذا الخرجات المناسبات باش نشوفوا اللقاءات اللي عندهم علاقات مباشرة معهم الرعاية يعني تحت الرعاية تاعهم. أريد كانت العام الماضي مقابلة يعني ضد رامس، هذا العام مع نيس، PSG مع ريال مدريد في قطر. نظن هذه المناسبات تخلينا نشوفوا الكرة الحقيقية، الاحتراف الحقيقي، وممكن جدا نتعلم من هذا الخرجات تاعنا، لان خرجات ماهيش نشوفوا مقابله فقط، نشوفوا مقابله ونشوفوا نعم تنظيم تاع المقابلات يعني لا كاليتي تاع التنظيم، جو دي بيان لا كاليتي يعني. وحتى كنا في الساحه تاع الملعب في الشوفمون وشفنا اشياء يعني كبيره وكثيره، احترام كبير للشركه الراعيه او لي سبونسور، يعني الاحترام لهاد الناس اللي يجوا في لابلوز. ما يكونش اي انسان كان يكونوا الا الناس اللي عندهم الحق باش يكونوا يعني، وما كان لا يعني بوسكولاد لا يعني فوضى. نظن احنا اليوم نشوفوا الاحتراف الحقيقي متواجد في اوروبا حقيقه، ونتمنى يعني ربما عشرات او 30 أو 40 سنة بلاك ربما نلعبوا 50 أو 60% من هذا الاحتراف اللي رانا نشوفوا فيه اليوم. احنا بعيدين كل البعد يعني، وما نقدروش نحشموا باش نقولوا الجزائر رانا في بطولة محترفة أو نحن في الطريق إلى الاحتراف. الاحتراف إلا كلام عن الجزائر. كي نشوفوا اليوم يعني الملعب والتنظيم يعني وكل ما يحيط بالمقابلة، نظن هذا شيء احنا بعيدين كل البعد عنه، ومستحيل في نظن في وقتنا ولا وقت ولادنا نلحقوا لهذا المستوى، وهذه صراحه لازم نقولها. ميرسي بريزيدون. والله نشكر كل طاقم المسير تاع أريدو يعني مبادره هذه جيده، تسمح لنا باش نكون عندنا نظره على يعني التطور تاع كره القدم والدرجه تاع التطور اللي وصلوا لها يعني في على الساحه الدوليه. هذا راح يسمح لنا باش تكون عندنا نظره احسن، نحسنوا نفوسنا في جميع المجالات، المجال الإشهاري ولا التنظيمي ولا حتى في الملاعب ولا خارج الملاعب. هذا شيء يشرف ونشكره كثير يعني الشركة. On est très content de faire partie déjà d'Orido parce que Orido, sponsor des clubs, c'est Orido qui nous fait vivre aujourd'hui. Et cette sortie au Parc des Princes, on l'a fait déjà avec Nice, PSG. Et aujourd'hui, on est très content que chaque fois qu'il y ait un événement, Orido nous appelle et ça fait plaisir. Ça renforce les relations entre les clubs et les sponsors. Ça renforce et les relations entre le club et les personnes physiques. Mais d'ailleurs, il nous a proposé des choses qu'on va faire après la 3G qui va être lancée à partir du 3 décembre. Et ils nous ont proposé de faire les équipements, la vente des équipements dans tous les boutiques Orido ou bien privées. L'essentiel c'est d'avoir la boutique et travailler comme ça. Les clubs vont s'améliorer, Inch'Allah. Avec Orido, le contrat va être prolongé Non, moi c'est pas une question. Moi j'ai entièrement confiance en Joseph. Il me connaît, je le connais. On travaille très bien. J'espère que
on va lui donner beaucoup plus de satisfaction dans les prochaines années, Inch'Allah. Merci, Président. Alors, je tiens d'abord à remercier Ooredoo d'avoir initié ce déplacement en France pour voir la rencontre donc PSG-Nice. C'est une très bonne initiative et c'est une grande image de marque pour Ooredoo en général et pour l'Algérie, parce que ça nous a permis de voir comment les gens s'organisent dans d'autres pays sur le plan footballistique. Et ça nous donne des idées pour essayer d'améliorer ce qui se passe dans notre pays, en Algérie, pour aller de l'avant et essayer d'atteindre ce niveau-là je dirais, d'organisation et de sérieux dans les compétitions, sans anarchie, sans violence. Et nous avons toujours prôné la non-violence et j'espère qu'on essaiera de transmettre à nos camarades en Algérie cette idée que nous venons d'avoir ici et de constater de visu. نشكر أوليدو على هذه المناسبة هذه اللي شغل رانا فرحانين بها بزاف والحمد لله اللي جينا شفنا المستوى. حنا كانش الوقت اللي بصح اليوم نتمنى هذا الشيء بروفيسيونال اللي شفتها اليوم حاجه اللي الانسان ما يندمش عليها. نتمنى هذا الشيء ان شاء الله. حنا راه كاين المستقبل الانسان ما نقولش غير انا كاين انا ولا كاين ولادنا ولادنا نحروا هذا البروفيسيونال ان شاء الله باش نديروا في هذا المستوى وحاجه اللي نطلبوها مهما يكون المشاكل. حنا البروفيسيونال تاعنا ويكلو اللي كيديروا له حل. حنا ان شاء الله كي نديروا هذه الامور تاع ويكلو الامور راهي تلقى غير بشويه. حنا مادام الويكلو راه يزيد عندنا مادام المشاكل راه نزيدو لان في كاع المشكل مادام رانا نزيد شغل الشعب هذا البيبليك تاعنا يدخل عطشان على هذا الفريق. حنا على هذيك اللي موالفين باش نكرروا. رانا كيما يقول لك فرحنا بزاف وليدو هذه المناسبه وان شاء الله نشكركم انتم ثاني على هذا. بريزيدون كيشوفوا المقابله كما تاع مولوديه وهران جمعيه شلف نكومباريوها مع تاع اليوم. كيما يقول لك مقابله تاع مولوديه وهران ومولوديه شلف الحل ما نجمش نتكلم عليه. مي حنا راه باين حنا ليكيب دخلت ما فهمناش دروك رانا نديرو كيما يقول لك في التحاليل مازال ما فهمناش الامور. لكن مازالنا ديمارات كان باقي لنا 20 مينيت باش نديمارو لي ماتش صرا هذاك المشكل. بون البيت حنا كيما يقول لك 1-0 البونت ما جاش ساهل ما جاش في 40 مينيت ولا 35 مينيت جا في 89 مينيت اللي الناس كانت عطشانه تحتاج هذاك الماتش. راكم تعرفوا المشاكل اللي كانت صابين زيدوا صرا اكثر من اللي صرا قدام لي ديماري الماتش. دروك الحل ما عرفناش والله. نلحقوا كاش نهار هكذا ان شاء الله. مي حنا علاش حنا باش نقولوا كيما يقول لك كي تكون يد تفيد وتكون يد المساعده وتكونوا الناس متفاهمين ان شاء الله نلحقوا.